to get complete protein. Oh my God. Oh my God. You want me to jump off this building, don't you? اهلا ومرحبا بكم في حلقه جديده من الفيغانيزم. هذه الحلقه غادي نناقشوا موضوع البروتين النباتي وعلاقته بالبروتين الحيواني وشكون هو الاحسن للجسم ديالنا. حاليا ولينا كنعيشوا في عصر البروباغندا اللي خلاتنا نربطوا بين اللحم والبروتين لدرجه ولينا كنصدقوا ان البروتين الحيواني ما كيتعوضش. على الرغم من البروتين كيتنظر لانه مجال القلق بالنسبه للنباتيين، فراه مستحيل تحصل عليه يوميا بما يكفي من خلال نظام غذائي نباتي متوازن ومتكامل مع سعرات حراريه كافيه. I have never in my professional career seen a protein deficiency. I've never seen someone come in eating normal amounts of calories and they're protein deficient. You just don't see that. البروتين كيتكون من الاحماض الامينيه. هاد الاحماض الامينيه اساسيه للجسم وما يمكنلوش يصنعها بوحده. البروتين هو جزء من العضلات والعظام ديالنا والجسم كيستخدمه باش كيحارب الامراض ويسرع عمليه ردود الفعل وينتج الهرمونات وينقل الاكسجين، وكيستخدمه كذلك كطاقه فاش ما كتكونش كافيه من مصادر اخرى. اولا جميع البروتينات كتصنع في النبات. غنعاود نقولها، جميع البروتينات بدون استثناء كيتصنعوا في النبات، وماشي بالضروره تاكل اللحم باش تحصل على البروتين. فبكل بساطه اي بروتين حيواني كليتي فهو بروتين نباتي تعاود التصنيع ديالو. Only plants have the ability to actually take nitrogen from the air, break those molecules apart, and incorporate that nitrogen into amino acids and then make protein. Any protein you get from an animal is simply recycled plant protein. اقصى الحالات الجسم ديالنا كيحتاج غرام لكل كيلوغرام. الا كتوزن 70 كيلوغرام فانت محتاج 70 غرام ديال البروتين يوميا. هذا في اقصى الحالات مع اختلاف ديال الاجناس والاعمار في الكميه ديالهم اللي محتاجه يوميا. And you hear this a lot in bodybuilders. They're like, well, I need, chicken, or I need fish to be strong, to build muscle tissue. That is utter nonsense. The largest, strongest terrestrial animals on the planet are all herbivores. The biggest, strongest animals are all herbivores. فمثلا الا كليتي الرز والبروكولي فانت غتستافد من 2000 سعره حراريه و80 غرام ديال البروتين بالاضافه الى مواد اخرى صحيه للجسم. كاين هو ان البروتينات النباتيه دائما من تجي نقدر نقول ما تجيبش معها اضرار، ما تجيبش معها شي امور اللي غادي تقدر تضرني باش على الجسم ديالي واخا الا كثرت منها. البروتينات الحيوانيه كاين هناك ضرر اللي هما الدهنيات المشبعه او لا الكوليسترول اللي تيقدروا يخلقوا لنا مشكل بالنسبه لارتفاع الكوليسترول، امراض القلب والشرايين الى اخره الى اخره. بالاضافه لهذا الشيء ان البروتين الحيواني كيلعب دور مهم في تحفيز الهرمون المسؤول على السرطان IGF-1 وكذلك مسؤول على هرمون ستريس. So even those vegans eating the same amount of protein as meat eaters still had lower levels of the cancer promoting hormone IGF-1. So it's apparently not about excessive protein in general, but about animal protein in particular. Or it could be due to a steroid stress hormone called cortisol. A single meal high in animal protein can nearly double the level of stress hormone in the blood within a half hour of consumption, much more than a meal closer to the recommended level of protein. البروتين موجود في كاع انواع البقوليات والحبوب والخضار. وخذت بعض الامثله فنقدروا نلقاو البروتين من المنتوجات اللي موجوده عندنا في السوق، والمعيار البروتين خديته من موقع موثوق اللي هو موقع الزراعه الامريكيه. اولا الصوجا او الصويا نسبه البروتين فيها 36 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام وموجوده بكثره ورخيصه. الخبز الكامل او الخبز ديال الزرع فيه نسبه البروتين 12.45 غرام في كل 100 غرام. اللوز فيه نسبه ديال 21 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام. الجوز او الكركاع نسبه ديال 15 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام. 25.80 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام ديال الكاوكاو. اللوبيا او الفاصوليا فيها نسبه ديال 21 غرام ديال البروتين. اما القطاني اللي كنستهلكو بزاف الحمص الفول والعدس ما بين 9 حتى 8 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام. كنتمنى تكون عجبتكم الحلقه. شكرا. Young people and they're on meaty diets and we transition them to a plant-based diet. We always track what they're eating. Their vitamin intake goes up. Their nutrition overall goes up, dramatically better. And these same people might worry in advance, will I get the nutrition that I need on a plant-based diet? The fact is, you're not getting the nutrition you need on a meat-based diet, and you're going to get dramatically better nutrition on a plant-based diet.